الوصفة. شوفوا الصوص. شوفوا. خلينا نحط بعض على البطاطا هون. لازم ذوق حدكم لانه الريحة قتلتني. بسم الله. شوفوا الصوص الدجاج كيف هيك مع الصوص. والصوص يلي فيها والبطاطا خير. شوفوا البطاطا. هيدي مش أي وصفة دجاج شفتوها على السوشيال ميديا. هيدي الوصفة مختلفة كليا لأنه كتير طيبة وكتير شهية، وكل مرة بعملها فقلت لازم نزلكم الوصفة حتى تشوفوها وتعملوها انتو بالبيت. صدقوني كتير سهلة. عندي هون 500 جرام من الصدورة رح اقطعهم على شكل مكعبات صغيرة تطمنوا منها طاووق. هي الوصفة مختلفة كليا وكتير طيبة. بيرجع عندي هون الشقفة الصغيرة طبعا رح اعطيها للبساينة. طبعا نطفوا الدجاج كتير منيح من الشغلات يلي فيه. وبرجع عندي هون البهارات، عندي الزعتر، عندي الثوم، وعندي الفلفل الاسود، وعندي الملح، وعندي البابريكا. اخذت من كل شي نوع معلقة ونص تقريبا وضفتهم فوق هالدجاجات يلي عملناهم مع بعض. بيرجع عندي هون رح اخد شوية زيت نباتي وحضيف عليهم فنجان حليب. طبعا الحليب ضروري بتحصلوا على طراوة وعلى طيابة. شي ما بخبركم يعني، بس انتوا اتبعوا الوصفة وعملوها مثل ما عملكم حتدعوا لي عليها لانه كتير طيبة. هون بعد ما ضفنا المكونات طبعا نخلط الدجاجات كلهم مع بعض. طبعا البطاطا اهم شي يعني ما بيخلى الامر. وبيرجع عندي حبة كبيس هون. وهون عندي 4 معالق مايونيز كبار. وحقطع الكبيس لشقف صغير وبنرجع بعد ما قطعناهم بنضيفهم فوق المايونيز. وهون رح اخد ملعقة توم. طبعا بتجيبوا توم بتدقوه شي 5 حصوص توم تقريبا، ايه كتروا توم، وبتضيفون فوق هالمايونيز. وعندي هون ملعقة كاري كبيرة حضيفها من فوق المايونيز والكبيس والثوم. وطبعا الحامض اهم شي الحامض هون يعني لحتى نحصل على طعمة ولا اطيب. حاخد عندي الحامضة هون وحبلش ضيفهم فوق المايونيز طبعا بلا بزر. فتخلوا عن البزر، ما تحطون بزر مثلي. برجع بنضيف عليهم هون رشة ملح صغيرة ونبلش نخلط هالمايونيز كلهم مع بعضهم لحتى نحصل على هيدي الطريقة او على هيدي النتيجة. اذا طلع معكم شوي سميك فيكم ترخوه ترجعوا بالحامض او تزيدوا له شوية مي فبيرجع بيرخي معكم لتحصلوا على هيدي النتيجة. تمام. هون هنبلش هلا نجهز نقلي البطاطا. فتحنا هالزيت وهنضيف الزيت بقلب هالطنجرة. وهلا عندي هون المقلاية طبعا هضيف عليها شوية زيت لحتى نبلش نقلي الدجاجات. وهي البطاطا بلشنا فيهم نحن بصراحة. وهون عندي دجاجات تسمعوا الصوت، ويعني يا ريت فيني اوصلكم من الريحة لعندكم. شي ما بخبركم من الريحة. انا جعت كتير. شوفوا هالمنظر. هون بلشوا يعني ياخدوا لون عندي. وهي البطاطا عندي استوت هون. وهيدي الدجاجات هون عندي استووا هلا. شوفوا من منظر. وهلا انتهينا من الوصفة. شوفوا الصوص. شوفوا. خلينا نحط بعض على البطاطا هون. بدي تعطوني رأيكم بس ضروري تعطوني رأيكم. وهلا صار لازم ذوق حدكم لانه الريحة قتلتني. بسم الله. شوفوا الصوص الدجاج كيف هيك مع الصوص. مم. شوفوا البطاطا كمان. بنصحكم انكم تجربوها لانه كتير طيبة وما اخذت معي وقت كتير. مكوناتها كتير بسيطين فيكم تعملوها انتم بالبيت. جد النكهة يعني لازم توصل لعندكم لانه ريحتها والصوص اللي فيها والبطاطا خير. شوفوا البطاطا. عملوها بعطوني رأيكم. ما تنسوا لايك والشير لرفقاتكم. صحتين.